بالضبط، donc كنا نحكيو على ال parcours نتاع فرانك از وتحديدا بداياته، وقلنا انه افضل مراحل مسيرته التدريبية عاشها مع لونس، خاصة المرتبة الثانية اللي تحققت في موسم 22 23. قلنا انه مدرب اعتمد على 3-4-3 مع لونس، ومع نيس اعتمد على 3-5-2. donc ديما المدرب معناها نظام دفاعي او تركيبه دفاعية بثلاثة لاعبين avec un bloc équipe، خليني نقول médian mais très compact. والفرق نتاعو بصفة عامة عندها un bon comportement حتى وقت اللي الكره ما عندهاش. مدرب الا يعرف يتعامل مع اللاعبين نتاعو ويخلق هارموني ما بين الملاعبيه نتاعو، ومدرب الا يعرف يتعامل جيدا مع الفرق اللي ما فيهاش نجوم. معناها مع اللاعبين الغير نجوم ينجم يكون اللحمة و l'esprit d'équipe، والفريق هو النجم في غياب اللاعب star. Donc في نيس الموسم الاول 24 25 عمل موسم محترم. السنة كثر عليه الضغط، صارت برشا مشاكل، صاروا عديد النتائج المخيبة. donc في وقت ما تم اختيار التخلي عنه. تعرف la pression في نيس مش كيما لونس، في لونس كان نوعا ما بعيد على الأضواء. مدرب تعرف زاد أنه الشغل او الخدمة مع النوادي مش كيف ما مع المنتخبات. النادي حاجه، المنتخب حاجه. النادي المدرب يباشر العمل نتاعو يوميا، il est معناها contact quotidien مع الملاعبيه نتاعو، مش كيما الناخب الوطني الا يتقابل معهم à travers معسكرات تدريبية ومباريات وديه بصفة متفرقة اثناء الموسم. مع النوادي على الاقل اللي باشر فيها وحتى في الفترات اللي نجح فيها فرانك ايز، لقى الوقت باش يكرس الفكر التدريبي نتاعو وباش يخلق معناها مجموعة تنصهر في وسط الخطط نتاعو التكتيكية وأفكاره معناها الفنية. est-ce que يلقى الوقت باش يقوم به هذاك العمل في منتخب à travers زوز ثلاثة معسكرات في العام؟ ما نعرفش. ما ننساوش زاد انه السجل نتاعو خالي من تجربة على رأس منتخب وطني. ما نساوش انه السجل نتاعو كيف كيف خالي من تجربه افريقيه. Donc est-ce que هو الخيار الصائب ولا؟ الشيء الثابت انه فما برشا اسماء اجنبيه، اذا كان يحبوا التقسيم هذايا، مؤهلة اكثر منه. واضح، ما تراش انت الرجل المناسب ما ينجمش في هذه المرحله. اكيد انه ماهوش le premier choix، معناها à choisir ما ينجمش يكون فرانك از le premier choix، شيء ثابت معناها. واضح. شكون تراه انت اجدر يعني بالنظر للاسماء اللي قاعدين نسمعوا فيها؟ ثم et voilà على الاقل يورجن كليزمان سمعنا، ثم وكيل اعمال طرحوا على طاولة الجامعة التونسية لكرة القدم، ثم تيري هنري، ادي هوتر، فما ويلي سانيول، عادل الشادلي كمدرب مساعد ربما، فما صبري اللموشي، كلام تقال عليه ولا مرفوض من الشارع التونسي، مستحيل يعني الرجل هذا لانه عنده ذكريات سيئه مع التوانسه. ذكريات سيئه وقت ناداه يوسف الزواوي ما لعب. تصريح. بما معناه ماك تعرف انت. والله bon، على ال liste اللي سميتها لي تو اخر واحد نجم نقول انه تيري هنري. معناه تيري هنري كمدرب لم يثبت شيئا، كمدرب لم يثبت شيئا معناه. صحيح، فشل، كان حليفة في تجاربه سواء مع فرنسا les U23 ولا مع بلجيكا، يظهر لي منتخب بلجيكا لفترة زمنية ماهيش طويله. وكان مساعد زاد. وفما كلمة قريتها عليه مرة في مقال فرنسي لا تنجم تلخص تيري هنري المدرب. كتبوا وقتها: il n'a jamais su enlever la casquette du joueur. اه OK، مازال لاعب كرة قدم. الان لم يستطع التخلي عن جبة اللاعب او الخروج من جبة اللاعب. والمدرب اللي كان لاعب كبير كيما تيري هنري وقرر باش ينهي مسيرته كلاعب ويبدا مسيرته كمدرب، يلزمه ينحي ال joueur اللي فيه، يلزمه ينسى ال joueur اللي فيه ويبدا bel et bien sa carrière d'entraîneur. هذا الشيء التو اللي نجم يعملو تيري هنري. Donc ما نراشي كيف كيف واحد من الاسامي اللي تنجم تقود مشروع رياضي على راس المنتخب على الاقل في الوقت الحالي. Encore peut-être فرانك ايز خير منه. في الاسامي الاخرى يوركن كلينسمان، bon. عمره ما كان مدرب ناجح، او عمره ما كان على الاقل مدرب يضرب به المثل في النجاح. يورجن كلينزمان ses plus belles années عداهم كلاعب اكثر برشا من كمدرب. bon، عمل عام في البايرن حسب ما نتذكر. bien sûr فما عامين ثلاثة على راس المنتخب الالماني، منهم المشاركة في مونديال 2006 في بلاده، ثم سنوات قضاها في الولايات المتحدة ودرب المنتخب نتاع الامريكي. هو d'ailleurs حتى كي كان يدرب في المانيا في المانشافت كان يعيش في لوس انجلوس في الولايات المتحده. donc ومن بعد مشى carrément يدرب في المنتخب الامريكي. اخر تجربه على راس منتخب وطني كانت مع كوريا الجنوبيه. كان كوريا الجنوبية 2024. كانت تجربه زاده. وقتها ما وصلش لل finale نتاع كاس اسيا. Donc وضع حد لخدماته. ما فماش نجاحات كبيرة تذكر كناخب وطني او حتى كمدرب في المجمل. شكون الاسامي الاخرى؟ ثم ادي هوتر. ادي هوتر النمساوي كان مع موناكو، مدرب مع موناكو عمل زوز مواسم متميزين. هو مدرب نمساوي، هو بدايته كانت مع سالزبورغ. مع سالزبورغ النمسا، نعرفوا ولا تنتمي لل groupe ريد بول. ثم خاض تجارب في المانيا، فرانكفورت ممكن كانت اكثر نجاحا من مونشن جلادباخ. مع موناكو كان، خليني نقول، عمل deux saisons محترمين جدا. هو هوتر يتجنب انه يعرف باسمه خاطر اسمه un peu mal vu. هو اسمه ادولف اوتر، donc قريب شوية كيما ادولف هتلر. donc pour éviter انه ينادى بادولف ديما الناس تخير تناديه ادي. Donc كان جانا لتونس رد بالكم تقولوا له ادولف.